بسم الله. يقول اف يو او A فيكتور A equals -2 and -3 وفيكتور B equals 7 and -6. Find 3A minus 4BA. Number 1 D. Number 2, find the norm of AB plus CB. شوف ده كده، ادي اول 3A minus 4BA يعني معناها 3A minus 4A plus 4B، لأنه قلنا AB معناها فيكتور B minus فيكتور A، فيبقى BA معناها فيكتور A minus فيكتور B، والماينس تبقى نيجاتيف 4A minus 4 فيكتور A plus 4 فيكتور B، يعني it will be negative vector A plus 4 vector B، يعني 2 and 3 plus 28 and negative 24 يبقى كام؟ 30 and negative 20. دي أول واحدة، دي نمبر 1. نمبر 2 بيقول لنا norm of AB، نجيب الأول AB plus 3B. AB means B minus A plus 3B will be 4B minus vector A، يعني 4 vector B which is 7 and negative 6 minus A and minus negative 2 and negative 3. 4 times 7 28 يعني 30. 4 times negative 6 negative 24 plus يبقى negative 21. negative 24 negative 21. Okay. Norm of AB plus 3B will be norm of this one, which is 30 squared plus 21 squared. Okay. في أي مشكلة فيها؟ طيب. فكان عندنا فيكتور 3، لو كان الفيكتور A equal 3 and 4. Okay. احنا عايزين نكتب بالماجنتيود والدايركشن، فبنجيب الأول norm of A. We can square root of 3 squared plus 4 squared يعني equals 5. يبقى norm A is 5. And this angle, which is 3 and 4, makes with positive direction x-axis. components بتاعتنا الانجل تبقى كام؟ tan theta equals y over x 4 over 3، يعني theta equals tan power of negative 1 ل 4 over 3. اوكي، كام الانجل تطلع؟ حد يجيبها كده؟ شفت tan ل 4 over 3 53.1.
53.1 degrees. يعني كأن الفيكتور A its length is 5 and its angle is 53.1 degrees. كده يا شباب؟ كأن الفيكتور A ده الكومبوننتس بتاعته 3i plus 4j. كأن الفيكتور A عبارة عن لو الانجل دي كده 3 4 and 5 يبقى دي ادي الفيكتور A اهو. يعني لو قلنا ساين سيتا تبقى بكام هنا؟ تبقى 3 over 5 3 over A. تمام؟ دي مش المفروض 4 over 8. كوزاين سيتا كوساين سيتا equals 4 over A. مش كده ولا ايه؟ الكومبوننت ده اللي هو 3 كان عبارة عن كوزاين A وال4 عبارة عن كوزاين B عبارة عن ساين A. اوكي؟ يبقى ال A ده يعني ال 3 ده كلهم عبارة عن ادي 3i فال3 تبقى i كوزاين ال 3 دي تبقى الاي زي ما هي i كوزاين A بلس j ساين A. كده بأي كومبوننتس من دي ادي i كوزاين A اللي هي 3 بلس j ساين A اللي هي ال 4. اوكي يا شباب؟ لذلك مش انا اتلخبطت مش فاهم. تاني كده قلنا ال A ممكن كده ب 3 and 4 كده 3i بلس 4j. ممكن ال 3 دي عبارة عن كام؟ مش احنا عندنا كوزاين سيتا وال 3 اوفر A يبقى 3 ايكوالز كوزاين A وال 4 ايكوالز ساين A. شيل ال 3 من هنا واكتب كوزاين A يبقى I كوزاين A. شيل ال 4 من هنا واكتب ساين A يبقى J ساين A. ال I وال J معناهم ايه؟ ال I is the unit vector in the direction of x axis. يعني الفيكتور I ده معناه 1 and 0 والفيكتور J معناه 0 and 1. يعني لو عندنا فيكتور B equals 2 and negative 7 فالفيكتور B ممكن تبقى 2i minus 7j. مش كده ولا ايه؟ لو عندنا ال A مسألة تانية ال A equals 1 and negative 3 وال B equals 5 and 1. عايز بيقول write A أو write A and B in fundamental unit vectors. خدناها قبل كده. يبقى A plus B sorry. يبقى A plus B as vectors 1 and negative 3 plus 5 and 1. يعني معناها 6 and negative 2 will be 6 in direction of x-axis minus 2 in direction of y-axis. يعني you can write the vector as a fundamental unit vectors. Okay. Also we studied. بس احنا كنا خدنا الطريقة دي بس. Yes. بس كنا خدنا الطريقة دي بس يعني ما كناش شرحنا اللي هو الساين والكوزاين الحتة دي. أنا معاك تاني أهو. لو ال A equals 4 أو 5 and 7. 5 and 7. ادي ال A 5 and 7. عملنا كده اهو. ادي فيكتور A. الفيكتور ده اسمه ده هيبقى ايه؟ طبعا دي اسمه ده اكس وده الواي. الاكس او كوزاين سيتا يبقى اكس اوفر ايه فيكتور ايه نفسه. وساين سيتا تبقى ساين سيتا تبقى واي اوفر ايه. يبقى من هنا الاي او الاكس ايكوالز ايه كوزاين سيتا والواي ايكوالز ايه ساين سيتا. طب اذا كان ده 5 وده 7 يبقى برضه ال 5 يبقى ايكوالز
5 دي تبقى equals A كوزاين سيتا. 7 A ساين سيتا. If you substitute in this vector and you root the vector as A equals 5I plus 7J, you can replace 5 is A cosine theta, and this is I plus vector G, and 7 is A sine theta. And you can write the vector by any form. لو قال لنا find A plus 2B in fundamental unit vectors أو basic unit vectors، ال A كان ب 1 and -2 وال B كان ب 3 and أو -3 and 5، هيبقى A plus 2B equal تبقى 7i plus 8j. نعم بقول تبقى 7i plus مثلا نيجاتيف 3 ولا 3؟ -3 يبقى -1 and -2 plus 2 times -3 and 5 هتبقى -6 plus 1 equals -5 و -2 plus 10 equals 8 يعني -5i plus 8j. plus 10j 8j. Okay, this is a fundamental unit مستر vector. هو السؤال هيبقى يعني مكتوب ازاي لما يطلب مننا اللي هو اي اي كوزين سيتا بلس جي اي ساين سيتا. السؤال هيقول لنا ايه؟ هيقول لنا ايه؟ ممكن بالبولار فورم، ممكن بالبولار فورم، لكن احنا ودي بالفاندمنتال يونت فيكتورز. ماشي؟ اه يعني اسمها بولر. اه من الثاني ينفع ترجع لورا عشان ناخد سكرين شوت. نشوف لما اخلص. ماشي كده. ممكن يقول لك كمان سؤال find the بس اسمع كده rectangular، لما يقول لك polar rectangular coordinates of 5 and pi over 4. 5 and pi over 4 means the length is 5 and the angle is pi over 4, which is 45. Okay? تمام ولا ايه؟ تمام. طيب what about the dimensions؟ الاكس، الاكس هتبقى equals كام هنا؟ احنا الاول 5 روت 2. ممكن نقول كوزاين 45 equals x over 5، مش كده؟ كوزاين 45 equals x over 5، يعني x equals 5 cosine 45. It will be 5 times 1 over root 2, which is 5 over root 2, or 5 root 2 over 2. And y also will be 5 sine 45. Okay, which is 5 times 1 over root 2. خدنا قبل كده يعني 5 over root 2, or يعني times root 2 over root 2، يعني تبقى 5 root 2 over 2. يعني الكومبوننتس بتاع الاكس والواي، يعني الفيكتور A دوت او الفيكتور نفسه هيبقى 5 and y over 4 هو الفيكتور 5 root 2 over 2 and 5 root 2 over. اوكي ماشي. هاخد اكزامبل تاني. بيقول فيكتور A equals 3 and 3 over 2 باي. اهو بعمل كده، معناها ان ده 3 over 2 باي
3 over 2 باي، خليها 2 over 3 باي، أو كان 2 over 5 باي، تبقى أصغر شوية. 2 over 5 باي، يعني 2 over 5 times 180 will be 72. اوكي، يعني الفيكتور ده فيكتور A يبقى 3. This angle is 72 degrees. اوكي، طيب x هيبقى equals كام؟ المفروض كوزاين 72 equals x over 3. يعني x equal 3 كوزاين 72 72 equals y equals 3 ساين 72 equals تبقى نفس الأنسر. كام؟ نعم، أنا عايز كالكوليتر. يبقى هنا 3 and 2 over 5 by the same vector as x and y. Okay. مستر الإكس ب 0.92 نعم، الإكس كام؟ ب 0.92 0.92 بس 0. الثانية 2.85 2.8 يبقى 0.92 2.8. يا أستاذ ماشي. هيجي لنا مسألة على بونص يعني عادي، اللي هي equation of the circle. يعني جبنا كده x squared plus y squared equals 25. السنتر بكام والراديوس بكام؟ هيجي لنا اسئله كده. ولو جبنا x minus h all power of 2 x minus 5 all power of 2 plus y plus 2 all power of 2 equals 16. السنتر equals كام والراديوس equals كام؟ السنتر كام هنا؟ انتر 5 0 and 0 راديوس 0.5. اوكي، ثانية center is 5 and negative 2 والراديوس equals كام هنا؟ ماشي يا شباب؟ 4. 5 and pi over 3. Find the coordinates or rectangular coordinates. Coordinates or rectangular coordinates or coordinates of A. Number 1. Number 2. X plus 7 2 plus 4 squared equals 36. Then the center of the circle is, and the radius is. Number 3. If A equals 2I minus 5J and B equals 2 and negative 1, find vector AB. Vector as a vector, مش fundamental vectors. Okay, try to solve them. يلا يا جماعة. ها ايه الانجل تبقى كام؟ 60 مش كده ولا ايه؟ يبقى الاكس equals 5 دي 5 دي 5 دي 5 حطها 5 ولا نيجاتيف 5؟ يبقى 5 5 5 كوزين 60 ونشوف equal 2.5. 2.5 روت 3 باين مش كده ولا ايه؟ لا طيب 2.5 يعني 5 over 2 والواي equals 5 ساين 5 ساين 30 2 ايوه يعني الفيكتور A هيبقى 5 over 2 و5 روت 3 over 2. اوكي، بعدها السنتر 7 and 0 والراديوس كام؟ 6 radius ب 4 لا ب 6
6 6 بس center السؤال احنا ليه ما vector 7 خليناش زيرو. ليه ما خليناش اه نكتب 7 7 0. اوكي فيكتور A equals to negative 5. مستر سيد نعم ليه ما خليناش نيجاتيف 7 نيجاتيف 7 هي لا. نيجاتيف 7 and 0. فيكتور A equals 2 and negative 5 وفيكتور B equals 2 and negative 1. عايز AB which is B minus A يعني 2 and negative 1 minus 2 and negative 5 يعني يطلع 0 and 2. اوكي شباب الماتريسيز matrix A is 5 2 1 3 negative 1 4 and matrix B equals 1 0 2 2 negative 3 5 4 1 1. We need to find A plus 3B. It will be 5 2 and 1 3 negative 1 and 4 plus 3 0 6 2 6 negative 9 15 12 3 3 and add the matrices 5 plus 3 is 8 2 plus 0 is 2 1 plus 6 is 7 3 plus 8 get 1 1 1 مالناش كده صرف 1 1 1 كانت المفروض undefined كده كان المفروض undefined. طيب أولا عشان نصلحها معايا ولا مش معايا؟ يبقى هنا 8 و2 7 وبعدين 3 9 negative 10 4 and 15 is 19 3 15 negative 1 2 4 and 7 اوكي طيب لو كان A equals 2 and 1 5 and 2 1 and 1 will be equals 3 1 2 5 0 and 4. Can you add A plus 2A plus 3B? Can we add them? A plus 3B ممكن لا. يبقى دي undefined. تمام كده؟ تمام يا شباب؟ طيب when A مستر في اللي قبليها لا ليه؟ حضرتك كاتب 1 بلس 12 ب 15 1 بلس 3 ب 2 1 بلس 3 ب 7 ايه دي 1 بلس 12 ب 13 كويس 1 بلس 3 ب 4 يا جماعه السكند رو 4 بلس 3 و1 برضه بلس 3 4 كده كويس كده؟ اه طيب شكرا ال A equals negative 2 and 4 1 and 3 will be equals 7 and negative 1 2 and 0. We need to find 3A minus 4B. يلا اتفضل كده